مسؤوليه. Voilà، مسؤولية كبيرة كاع. Voilà. طبيعة عيانه فيك حاب تنحيها؟ نضحك كاع الناس. حبيت تنحيها علاه؟ اه، parce que ماشي نحيها، نقص منها، parce que ماشي مليحة des fois. كيما انا. آه. لو كان يزاد عندك طفل واش تسميه؟ طفله. طفله، هو حب. طفل. لا، ماشي هو اللي يحب، ربي لو اللي كان يحب. يزاد عندك طفله واش تسميها؟ عائشه. Voilà. لخص علاقتك مع الناس في كلمه. مليح معاهم كامل. الحمد لله. لو كانت في يدك حقيبة وزارية كيفاش تخرج البلاد؟